السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ تعالى نعمل مع بعض شويه رز ببصل كده، طريقه حلوه برده وسهله على اي كده. صلوا على النبي حبايبي. معانا شويه فلفل اسود برده نحطهم على الرز اهو بتعمل بنفس الحلوه كده، وبرده هحط برده شويه كمون هنا الفلفل الاسود برده سن الكمون، يعني حاجه بسيطه كده ما تكترش اهو. طبعا في الوقت ده تديك شويه حلوه كده اهو. دي طريقه برده حلوه في الرز، تعجب الاطفال وبيبقى طعمها حلو. يعني هي بصلايه واحده مع كوبايتين ونص رز. ماشي حبايبي. وبرده حاجه تالته هحطها تدي طعم احلى واجمل اهو، مكعب الماجي ده. عايزه تحطيه ده اختياري، عايزه تحطيه حطيه، مش عايزه خلاص اهو. وطبعا الرز بتاعنا اهو، الرز بتاعنا اهو غسلناه كويس بعد ما نضيق تشويحه حلوه كده اهو. بصوا عشان يبقى طعمه مسكر كده في قلب الايه، قلب الرز. انا بعمله التشويحه دي. بعد كده بنحط الرز بتاعنا. بسم الله الرحمن الرحيم. سلم الله كده وصلي على النبي. ممكن تطلع حلوه. بسم الله الرحمن الرحيم. بس وارجع لكم كده. معانا اهي معلقه شاي كده ملح، وتدوق الملح بتاعك. ما تكتريش ملح عشان ما يتدقش منك، عشان ما تنسيش ان انت حاطه مكعب ماجي. لو انت عايزه تحطي، يعني مش عايزه تحطي برضه تدوقي الملح بتاعك. سيبيه اهو. انا هنقله على العين العاليه عشان ايه؟ عشان يتشوح معانا كده اهو. حبايبي الرز نشف اهو. بصوا مفيهوش اي ميه لان حط القعد بتاعنا اهو. بسم الله الرحمن الرحيم. وبالراحه برضه ما تكتريش ميه عشان نشوف الرز بتاعك عاوز ايه. بصوا حبايبي احنا كنا حاطينه في ملح وليمون وغسلناه كويس اهو. بصوا اهو ماشي، غسلناه كويس. معانا بلطي اهو ما شاء الله، ومعانا برضو مكرونه. فانا دلوقتي بشطفه، قلت قبل ما اشطفه اعمل معاكم ايه الحركه دي. حلوه قوي في السمك، تدي السمك كده تدخل التتبيله بتاعته اهو وتبقى جميل. هنشطفه وارجع لكم تاني. سمك المكرونه اهي يا جماعه حبايبي، بلدي جميل جدا. مع البلطي عملناه وغسلناه بقى كويس. قلتلكوا طبعا هنتبله. انا بتبله، انا عامله التتبيله بتاعته اهي. التتبيله بتاعته بسيطه جدا. فلفل حامي على توم على ليمون على ادي السمكه المكرونه بتاعتنا الجميله اهي. جميله، اللي بيحبها زي يقول بحب السمكه دي قوي يا ام رحيم. والبلط بتاعنا الجميله اهو ما شاء الله. اكله بسيطه كده على قد الايد. ومعانا التتبيله بتاعتنا اللي هي توم وفلفل حامي. على عايزه الفلفل ما يبقاش حامي قوي عشان ما يبقاش حامي والاطفال وكده. حط عليه معلقه خل وعصور عليه ليمونه او ليمونتين، هيديك طعم حلو وجميل قوي مع الكمون مع الملح وكده. هو دي التتبيله البسيطه بتاعتنا. هنتبله طبعا اهو. انا بحب اتبله كده من جوه اهو، حاجه بسيطه بس كده اهو. ده المكرونه اهو. اتبل معاكم واحده تاني اهي اهو يا حبايبي. كده كده اصلا يعني عشان ايه يبقى جوه اهو. والبولت برضه هتبله معاكم اهو اهو. بحب اوزع التتبيله كلها كده. انا حبيت ان انا اعمل لكم تتبيلات بجميع الانواع وتبقى بسيطه اهي، عشان ايه ما تستتقلوش الحاجه. طبعا الحاجه غاليه الايام دي. عندك جزر حطي، عندك فلفل الوان حطي، حسب ما انت عايزه. انا بحب احط جزر ساعات اهو. واتبله كده بالطريقه دي واخلصه كله وارجع لكم تاني. سمك المكرونه اهو. لازم تحطيه اول حاجه في الزيت، ما تحطيش البولت الاول. بالراحه عليه عشان سمك المكرونه ده التسويه بتاعته تبقى على الهادي كده. ممكن سمك المكرونه دي منه انواع برضه، كبير وصغير وكده. هي دي يعتبر الوسط.
وبالراحه وانت بتقلبي فيه عشان ده ما بيستحملش اهو. اهو بسم الله ما شاء الله. بس هي السمكيه حلوه المره دي بصراحه، جميله. يا حبايبي بالراحه كده وانت بتقلبي فيه. لسه شويه، دي لسه عايزه شويه. جينا للسمك بتاع البولت اهو يا حبايبي، هعمله ونحطه مع بعض ان شاء الله. طبعا الزيت بتاعنا مكان المكرونه صفيناه، وهنحط فيه البولت اهو عادي، وصفيناه الزيت وزودنا عليه شويه. عشان ما ينفعش. السلام عليكم يا حبايبي، رجعت لكم اهو. بسم الله ما شاء الله. المكرونه بتاعتنا جميله ازاي، بصوا حلوه ازاي اهي المكرونه. وده سمك البولت اهو، اوريهولكوا برضو اهو ان شاء الله. بس عشان سخن، بس اللحم بتاعه ابيض وجميل ازاي اهو اهو. وطبعا ده الرز بتاعنا، البصل المفلفل اللي قلتلكوا عليه، بصوا جميل ازاي اهو، حبايه بحبايته وسخن لسه اهو. بألف هنا وشفا على قلبكم وعلى قلبنا. دعوة حلوة لأمواتنا ولحماتي وحمايا وأمي والمسلمين أجمعين يا رب. تصبحوا